بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. وصلنا لl'exercice 3. Donc on va compléter ces trois vues. هذوما لي trois vues à compléter. أول حاجة يلزمني نبدأ فيهم لي trois vues. عندي الفيو الأولاني كي نخزر من البياس هكا حسب الاتجاه هذا. دونك هذا الفيو دو فاس. والقايد كيفاش عرفت الفيو دو فاس. دونك هنا عندي لي trois vues disposition دي trois vues. عندي ثم فيو في الوسط تحته فيو وبجنبه فيو، هذاك الفيو دو فاس، هذا فيو دو فاس. باهي اللي تحته هذا كي نخزر من فوق الفيو دو دوسو الفيو دو فاس المسقط الرأسي المسقط الأمامي، هذا الفيو دو فاس، هذا الفاس المسقط الأمامي اللي هو كي نخزر هكا اون فاس باش نشوف هذا نصورو لهنا. باهي كي نخزر على اليمين على يدي اليمين اش معناه؟ معناه كي نخزر من هنا على اليمين على اليسار يا ربي على اليسار نصور هذا فيديو غوش اللي هو على يسار الفيديو فاس اسمه غوش. باهي كي نخزر من فوق البياس اسمه المسقط العلوي بالفرنسي اسمه دوسو المسقط العلوي هذايا دوسو. دونك كي نخزر من فوق نصور لهنا، كي نخزر على الجنب بارتي هذيا نصور لهنا فيديو غوش و اون فاس مقابلها باش نشوف لي بارتي اللي مقابلين هذوما نصور في الفاس. دونك هذه الديسبوزيسيون تبدا في مخي قبل ما نبدا نصور، تبدا عارف ديسبوزيسيون دي فيو. هذا قريناه في الاساسي ميفسالش نراجعوه ونزيدو نذكروا بيه خاطر مهم برشا، تبدا عندي فكره على الديسبوزيسيون. باهي شنو يحب هو؟ يحب كوب سيكسيون هذيك حكايه اخرى نشوفوها من بعد. المهم تبدا عندي فكره من لي فيو. دونك انا باش نزيد نذكركم باش نكتب لكم هذا راهو فاس اللي هو هذا باش نكتبو تحته لهنا فاس، هذايا دوسو وهذايا غوش. باش نخليهم لهنا باش نتعودوا عليهم حتى انا من بعد تستانسوا بهم تولي حكايه واضحه. باهي في الفيديو فاس شنو اللي عندي؟ في الفيديو فاس كي نخزر اون فاس باش نشوف السيرفاس هذه مش هاشور، هذاك راهو تلوين عباره على تلوين. السيرفاس هذه نجمو ميسالش به خلو هكاك. دونك عندي دو بارتي. دونك اول ما نخزر عندي تقسمهم البارتي الخط هذا يقسمهم اللي هو يجي مقابله هذا كي نخزر اون فاس من هنا، هذا باش يغطي على البارتي هذه، هذا باش يغطي على الوسط هذا، وهذه باش تغطي على هذا كي نخزر اون فاس بالضبط. كي نخزر اون فاس هذا يغطي على هذا، هذا يغطي على الوسط وهذا يغطي على هذاك. دونك اون فان دو كونت باش نشوف سطر خط هكا هو فيه السيرفاس هذه كلها، فيه السيرفاس هذه، السيرفاس هذه نشوفها خط لهنا منجمش نراها، نشوف كان ليباسور نتاعها، نشوف كان لي زاري هذوما اللي صورتهم. دونك خط متوصل به. المشكله الخط هذا ما نعملوش كيما عملته انا توا او هازار، ما نعملوش بالزهر كيما جاي، يلزمني ناخذ ميزور على خاطر الخط هذا ما نعرفش عليه يجي لهنا وين الميزور نتاعو باش ناخذها من الفيديو غوش على الجنب من هنا تظهر لي هو السيرفاس نتاعو باش ناخذها من الخط هذا. دونك على الجنب نعرف اللي الخط باش يكون هذاك، خذيتها من الفيديو غوش. ما نجمش ناخذها من الفيديو سيو خاطر ما تظهرليش من الفيديو سيو، ما تظهرليش تظهر لي من الفيديو غوش هو النيفو هذاك. دونك هذاك الفيديو الفاس الهوتور. عندي رينور، هذا رينور مجرى معناها لهنا كبير اللي فيه بيرساج، البيرساج هو واضح لهنا، البيرساج هذا هو واضح لهنا. دونك مازالت دو تري، نعرف اللي ثم دو تري دو سيرفاس، دو سيرفاس هناهم دو سيرفاس اللي هما هيك اللي لونتهم الاولانيه بالكل هذوما ريكتانجل هذا وريكتانجل هذا. دونك نعرف اللي عندي ريكتانجل هنا وريكتانجل هنا. المشكله توا منين باش ناخذ لي ميزور نتاعهم؟ عملت بالزهر من هنا ما نجمش ناخذ من هنا لي ميزور، ناخذهم الفيو دوسو العرض لي باسور نتاعهم هو هذا وهذا. منين خذيتهم من الفيو دو دوسو باش نحي عليكم هذا باش تبدا واضحه.
خذيتهم الفيو دو دوسو، العرض هذا يظهروا لي في الفيو دو دوسو، هذا وهذا اللي هو عملتهم هكا العرض هو الفيو دوسو. دونك ناخذ من ناخذ العرض من هنا من الفيو دوسو. به توا في الفيديو دوسو توا نرجع لهم هذوك نصورهم بالكدا خاطر باش ناخذهم من هنا بالضبط. باهي توا في الفيديو دوسو نفس الشيء هذا. في الفيديو دوسو نعرف اللي ثم كي نخرج البياس من فوق نعرف اللي ثم السيرفاس هذه باش نعملها هكا لاروندي هذيك. لاروندي هذيك ليباسور نتاعها منين باش ناخذو العرض نتاع لاروندي هذيك ليباسور هذا منين باش ناخذو ليباسور وين موجود هذاك موجود في الفيديو غاش. دونك هذايا ليباسور دونك باش ناخذ بالمسطره الخط بالاصفر هذايا الجون هذايا راهي مسطره تتنحى من بعد ميلزمش نصور حتى كان صورته لازم نفسخه. دونك هذاك شنو نعمل بيه نستعمل بيه الشارنيير الخط المائل هذاك اسمه شارنيير. شنو هو الشارنيير؟ الشارنيير هو الخط المائل اللي باش ناخذ منه لي ميزور من الغاش للدوسو والا من الدوسو للغاش. كيفاش ناخذ من لي ميزور؟ كيما المرايه باش تعكس لي المقاييس من الغاش للدوسو والا من الدوسو للغاش. دونك كيفاش نصورها الشارنيير هذيك انت نشوفوها ناخذوا عرض الفيديو غاش وعرض الفيديو دوسو نتحصلوا على مربع نصوروا الدياغونال نتاعو سهله. ساعات تبدا مصوره عندك تو نشوفوا في الاكزرسيس اللي بعده كيفاش نصوره مش اشكاليه. دونك عندي شارنيير لهنا باش ناخذ لي ميزور الخط هذا نتاع المسطره الانترسيكسيون مع الشارنيير عندي بوان لهنا ندور معاها وقت تمس الشارنيير ندور معاها وناخذ الخط هذاك هو عرض نتاع السيرفاس هذه اللي حكينا عليها توا السيرفاس هذيك. دونك هذاك تري فور ذكركم تري فور حاجه باينه تري كاشي حاجه مخفيه هذوما كلهم حاجات باينين ما ثماش كاشي لحد الان. باهي من بعد نرجعوا لك الخط اللي حكينا عليه بكريكا اللي فسخته توا عندي دو تري فور خذيتهم من الفيديو دوسو عملت دو تري فور. باهي دونك ثم حاجه توا شنو اللي مازال ناقص الفيديو فاس كامل مازال الفيديو دوسو. الفيديو دوسو كي نخزر من فوق البيرساج كي نخزر من فوق البيرساج هذايا ما يظهرليش. دونك شنو باش نعمل الديامتر نتاعو كاشي ماشي كاشي هاك. دونك نعرف اللي عندي دو تري كاشي من هنا نتاع خاطر مثقوبه ثم بيرساج في الزون هذه ثم بيرساج هكا البيرساج هذا مثقوب ما نجمش نراه منه. دونك نعمل دو تري كاشي مني باش ناخذ لي ميزور ناخذهم البي دو فاس. دونك نعمل دو تري كاشي. دونك دو تري كاشي هذاك نتاع البيرساج كاشي. دونك هذاك كملت الفيديو فاس وفيديو دوسو. توا مازال الفيو دو غوش لكن الفيديو غوش هنا اون سيكسيون. هنا ناقص السؤال محدد ليش اللي هو يلزم يكون اون سيكسيون معناها اون كوب. دونك كيفاش نعمل الكوب؟ باهي نحيو علينا هذايا الكل نظفوها البياس. دونك باش نعملوا الكوب كيفاش باش نعملوها؟ باش نعملوا الكوب حسب البلان دو كوب هذا باش نقصوا البياس هكا في الفيديو فاس. هاي مصورة الخط هذا باش نقصوا البياس هكا في الفيديو فاس. دونك نقسموا البياس على زوز نحيو الشطر هذا ونخزروا الشطر اللي مازال حسب الفلاش هذاك الفيديو غوش باش نصوروه في السيكسيون دونك هذيك سيكسيون هذا اون برانسيب يعطيه لك هو في السؤال سيكسيون باهي بالنسبه للسيكسيون شنو عندي في السيكسيون عندي الفان باش نصور في السيكسيون نصوروا كان البارتي اشوري. دونك هذه البارتي اشوري عندي مستطيل هذا وعندي الشكل كيما ال هنا هكا هو البقيه كلهم فارغين هذوك ما فيهمش اشور دونك ما نصورهمش في السيكسيون. دونك اول مشكل هو الخط هذا اللي هو الخط هذا الخط هذا باش يغطي كي نخزر من هنا الخط هذا باش يغطي على البارتي هذه لاروندي هذه باش تغطي على البارتي هذه الخط هذا باش تغطي على البارتي الاخرانيه. دونك الخط هذا ملي باش ناخذ السيكسيون نتاعو الميزور نتاعو باش ناخذها من هنا من الفيو دو دوسو. اعطاني المسطره كيفاش باش نحطها ونسطر دو تري. هذا اصعب خط في الكوب في الاكزرسيس هذا هو اصعب خط هو هذاك. عندي دو
بارتي هذوما خديتهم من الفيو دو دوسو، خديتهم من هنا. دونك لي ميزور ناخذهم من بعضهم، لي ميزور ناخذهم من بعضهم، الفيو دو فاس وفيو دو غوش وفيو دوسو، ما نجيبش من راسي. باهي شنو اللي مازال البيرساج، النهاية هذيا مني باش ناخذها من الفيو دو فاس. دونك دو تري فور باينين الفيو دو فاس. شنو هو مازال الاشور. دونك هذيك السيكسيون ما نعملوش، السيكسيون تاعنا ما نعملوش فيها التري هذوما الزايدين، نعملو كان ما هيش كوب على خاطر نعملو كان اللي فيهم تخديش. دونك هذوما لي زون اللي فيهم اشور. دونك هذاك كيفاش قصينا البياس نخزرو من هنا، هذاك الشطر اللي هو هذا نصوروه في البارتي الاخرى. دونك نتحصلوا على لي بياس نتاعنا اون سيكسيون ا فيديو غوش، يتسمى فيديو غوش اون سيكسيون ا. اذا كان طلب منك فيديو غوش اون كوب ا تولي تزيد الخطوط هذوما. وثم بارتي ما صورناهاش الريكتونغل هذا كيف نصوروه. ثم ريكتونغل لهنا، كيفاش باش نعرف المقياس نتاعو وين يقف الريكتونغل، ناخذوه من هنا. باش نحي هذا، باش ناخذوه من هنا، هذا الانترسيكسيون مع الشارنيير نعمل خط هذا. دونك هذاك نتاع الواحد نحيه، دونك باش يجيني خط من هنا. هذايا كان جات كوب. دونك بويسكو هي سيكسيون البارتيات الفارغين هذوما نحيهم، نخلي كان اللي فيهم الاشور، تحصل على سيكسيون ا. دونك هكا يكون كمل الاكزرسيس نتاعنا. اشكركم على المتابعة، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.